السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله غيكون فيديو غنحضروا فيه وجبة غداء مغربية وكذلك جبلية أو شونية 100%. كيف ما كتشوفوا اليوم كان هو النهار ديال السوق، واخا أنا ما مشيتش، مشى غير الأخ ديالي. تقضى لنا المسائل اللي غنحتاجو، وأيضا وصل ماما هاد الزيتون هذا من المدينة ديال الشاون أو الجبل اللي قريب من مدينة الشاون. غنستعملوه، غنحضروا به واحد الخبز في آخر الفيديو إن شاء الله. بالنسبة للوجبة ديال الغدا كيف ما كتشوفوا، حنا عندنا في المغرب طريقة خاصة للطياب ديال الشطون أو السردين، اللي هي هذه يعني كنقيوه، كنحيدو له الراس وهداك المعدة وداك المسائل الكرش ديالو، ومن بعد كنحيدو له السلسول وكنغسلوه مزيان. طبعا كنحيدوا له البشر او القشره ديالو جيدا، ما كتبقى فيه حتى شي حاجه. واصلا هذا السمك هذا ديال الشطون ما كيكونش فيه الشوك بزاف، ماشي بحال السردين، والطعم ديالو ماشي قوي بزاف. فمن بعد ما كنحصلوا عليه بحال هاد الطريقه هذه، كنعملوا له شويه ديال الملحه. الا بغيتو ممكن تعملوا شويه ديال عصير الحامض، غير هو العصير الحامض كيهريه، فممكن تضيفوه مباشره قبل القلي، وكنعملوا واحده فوق واحده بحال اللي كتشوفوه هنايا. بالنسبة للقلي كنعملو خليط من الفينو أو السميدة، وأيضا كنغلبو الدقيق الأبيض، وكنبداو نحطو هداك السمك فوق الخليط ديال الدقيق والفينو بحال هكذا. نحاولو نتخلصو من الدقيق الزائد باش ما يهبطلناش لتحت الزيت ويتحرق. طبعا كنسخنو الزيت، زيت نباتي في واحد المقلة تكون شوية غارقة. ملي كيسخن مزيان كنبداو نقليو السمك ديالنا بهاد الطريقه هادي، يعني عادي بحال السمك ديال كلشي. كنخليوه حتى كيتحمر من جهه وكنقلبوه للجهه الثانيه. بالنسبه للسمك ديال الصول، كيف ما شفتوا شراه الاخ ديالي منقي، فانا غير غسلته وزدت حيدت له الا بقات فيه شي حاجه لاصقه، ونعملو نفس الطريقه، يعني غندوزو في الخليط ديال الدقيق والفينو. طبعا عملت له الملحه وغنقليه بنفس الطريقه. بالنسبة للطبق الجانبي أو السلطة، غيكون هو سلطة المغربية، اللي كيف ما كتشوفوا عندي هنا 3 الحبات ديال الطماطم اللي قشرتهم وحيدت لهم الزريعة ديالهم وغنقطعهم قطع صغيرة. أيضا حبة ديال الخيار وربع حبة ديال البصل ونصف حبة ديال الفلفل الأخضر عفوا، وحامض طبعا والملح وشويه ديال زيت الزيتون. والاضافه اللي غادي نضيف دائما انا كنضيف في هذه السلطه هي الزيتون، بما ان اليوم جانا الزيتون ديال الشاون فغادي نضيف واحد شويه من الفوق. هاد السلطه هذه طبعا خصها تكون مقطعه قطع صغيره، انا يعني غير خلطت وصافي. كاينين شي طروفه كبار ولكن معليش. فغادي نحيد لهاد الزيتون هذا العظم ديالو، غنقطعو هكذا غير بيدي وغنضيفو لهاد السلطه هذه. بالنسبة للطبق الرئيسي اللي في المغرب عادة كيتقدم مع الحوت هو العدس، ولكن اليوم ماما طيبات البيصارة على الطريقة الشمالية أو الشونية الجبلية 100%، اللي هي هذه فايتة محضراه معكم بزاف ديال المرات. البيصارة باللفت والكرومب كيجي لذيذ بزاف، وطبعا الخبز ديال الدار ديال الشعير. وهذا هو السمك ديالنا من بعد ما تقلى، والسلطة المغربية وطبعا البيصارة. غنحاول ان شاء الله نخلي لكم الرابط ديال الوصفه ديالي الا بغيتو تحضروها في الدار ان شاء الله. نبداو ان شاء الله بتحضير الخبز ديال الزيتون اللي قلت لكم عليه، كيجي رطب ولذيذ وصحي. بالنسبه للمقادير غنحتاجو 140 غرام ديال الزيتون الاسود المقطع قطع صغيره، وجوج الفصوص ديال الثوم. غنحتاجو 300 غرام ديال الدقيق الابيض و60 غرام ديال الفينو، ملعقه كبيره ديال الملح، ممكن تنقصوا الى الزيتون ديالكم كان مالح بزاف. غنحتاجو ايضا 2 معالق صغار ديال الخميره الفوريه، وجوج معالق ديال الفلفل الحار او الهريسه. غنحتاجو ايضا 330 مليلتر ديال الماء الدافئ، 2 معالق ديال السكر، وملعقه كبيره ديال زيت الزيتون. بالنسبه لطريقه تحضير الزيتون، كيف ما قلت كنحيدوا له العظم وكنقطعوه قطع صغيره. بالنسبه للثوم حتى هو كنحيدوا له هذاك القلب ديالو الا كان ملون او غليظ،
كنقطعوه قطع صغيرة بحال هكدا، كنشلضوه مزيان مزيان. بالنسبة للزيتون ممكن تستعملوا أي نوع من الزيتون بغيتو، ممكن تخلطوا أنواع من الزيتون، وطبعا النوع ديال الزيتون اللي غتستعملو غيأثر على النتيجة النهائية ديال الخبز. كيف ما كتلاحظوا أنا الزيتون ديالي يعني نقولوا رطب وفيه يعني الماء، فالخبز غادي يجيني اللون يعني غيطلق اللون في الخبز، فغادي يجيني الخبز شويه اللون ديالو داكن. هذه هي المرحله الاولى. من بعد ما خلطنا الزيتون والثومه غنحطوها جانبا. بالنسبه للماء غنضيفوا لها السكر، غنخلطو حتى نحسو بهداك السكر بدا كيذوب. من بعد غنضيفو الملعقه الكبيره ديال زيت الزيتون وغنخلطو مزيان مزيان، وكتكون هذه هي العناصر السائله اللي غادي نجمعو بها العجينه ان شاء الله. عندي هنايا 300 غرام ديال الدقيق الابيض و60 غرام ديال الفينو وملعقه كبيره ديال الملح. الا عندكم الدقيق الخاص بالخبز ممكن تستعملوه فقط، يعني 360 غرام من الدقيق ديال الخبز. انا ما عنديش، عندي غير العادي رطب، فاستعملت هذاك الفينو باش كنرد هذاك الخبز يعني يعني عفوا كنرد الدقيق، يعني دقيق ديال الخبز يعني كيولي فحال الا العجينه كتولي قويه، ماشي فحال ديال دقيق الحلويات فقط بوحدو. كنضيف هذيك 2 معالق صغار ديال السودانيه و2 معالق صغار ديال الخميره، وكنحرك مزيان حتى كيندمجوا هاد العناصر هادو. انا غنعجن في العجانه. من الاحسن انكم تستعملوا يعني تعجنوا هذا الخبز هذا في العجانه الا عندكم، الا ما عندكمش طبعا ممكن تعملوها باليد. فغنضيف هذاك الخليط ديال النواشف للبول ديال العجانه، وغنبدا نضيف السوائل اللي هي الماء، السكر، وايضا زيت الزيتون بشويه بشويه حتى نحصل على واحد العجينه اللي كتكون يعني متجانسه. الا بانت لكم العجينه ناشفه بزاف ممكن تضيفوا تزيدوا الماء، ولكن ضيفوا ملعقه ملعقه، يعني ما تضيفوش بزاف. هاد العجينه هذه ما كتكونش مرخوفه بزاف. فبمجرد ما كتجمع لي العجينه فحال هكذا غادي نزيد في السرعه ديال العجانه وغنخليها تعجن تقريبا واحد 8 ديال الدقائق حتى كنحصل على واحد العجينه اللي كتكون رطبه وملساء. طبعا ما نساوش اننا نجمعوا العجينه اللي كتكون في الجناب باش حتى هي تعجن وتدلك، ما تبقاش هكاك لاصقه تضيع. كيف ما كتلاحظوا صافي ها هي العجينه دلكات مزيان. انا استعملت هذيك السودانيه المطحونه، لذلك كتلاحظوا واحد اللون فحال الا زدت التحميره في العجينه. الا عندكم هذاك السودانيه اللي مطحونه كبيره يكون احسن. هنا من بعد ما تعجنت العجينه جيدا غنضيف الزيتون، وغادي نشغل العجانه غير بشويه حتى يدخل هذاك الزيتون في الخبز تماما، عفوا في العجين. كيف ما قلت لكم هنايا كيبقى على حسب نوع الزيتون اللي استعملته. الا استعملتوا زيتون ناشف فالعجينه غادي تبقى محافظه على اللون ديالها وغيبقاو هكا الطريفات ديال الزيتون باينين. انا الزيتون اللي استعملت يعني رطب بزاف، ف يعني غيطلق اللون ديالو في العجينه، ما وانا ما عندي حتى مشكل يعني. غير غتطلق يعني النكهه ديال الزيتون في العجين. صافي من بعد ما تقريبا تخلطت العجين جيدا واندمج فيها الزيتون بحال اللي كتشوفوا هنايا، غنحبس من العجانه. غنرش سطح العمل بشويه ديال الدقيق، وغادي نخرج العجينه من البول وغادي نشكلها على شكل كره هكذا تكون ملساء. هي العجينه في الحقيقه ما كتلصقش بزاف، حتى هذاك الدقيق اللي عملت فوق سطح العمل ممكن نستغناو عليه لان كيف ما كتلاحظوا ما كتلصقش بزاف. غناخد البول اللي كنت عامله فيه يعني اي بول ما يكونش بارد بزاف باش تخمر لكم العجينه. يعني عارفين حنا البول ديال العجانه ديال الانوكس كيكون بارد. فغناخد هنايا واحد ديال الزاج وغنوضع فيه العجينه. غنوضع ايضا شويه ديال زيت الزيتون، يعني غندهن هذاك البول وايضا العجينه باش ما تنشفش وتبقى محافظه على الرطوبه ديالها. غنغطيها بواحد الكيس بلاستيكي وغنخليها حتى تخمر ويتضاعف الحجم ديالها تقريبا واحد ساعه الى ساعه ونصف ديال المكانه.
صافي العجينة ضاعف الحجم ديالها كيف ما كتلاحظوا هنايا. غادي نقسمها انا على 4، غنعمل 4 ديال الباكيت يعني من الحجم المتوسط الى الصغير. الا بغيتو تعملوهم صغيورين ممكن تقسموا العجينه الى تقريبا 8 ديال القطع. الا بغيتو تعملوا جوج كبار يعني عندكم الفران كبير، قطعوا العجينه الى نصفين. انا كيف ما قلت غنقسمها على 3 ديال القطع متساويه. من بعد غنشكل واحد كل قطعه ديال العجين غنشكل منها كره، باش نحصلوا على واحد الشكل يعني يكون مقاد ديال الباكيت. فمن بعد ما غادي نحصل على الكرة ديال العجين غنطلقها غير بيدي، ما نحتاجوش المدلك، على شكل مستطيل بحال هكذا. وغنبدا نلف العجين بحال هذا الشكل هذا، يعني بحال اللي غنعملو باكيت عادي. كيف ما كتلاحظوا الزيتون ما كيخرجش من العجينه، كيبقى يعني في الداخل ديالها. فكنستمر هكذا في اللف ديال العجين، ومن بعد كنقبض هذيك العجينه اللي لتحت الطرف ديال العجين وكنقرصو بحال هذا الشكل هذا باش يلصق مزيان وما يتفتحناش في الفران. غنعاود هذاك الباكيت نديه ونجيبو باش يزيد يطول شويه وهذيك العجينه تلصق مزيان. وغنحطو فوق واحد الصينيه اللي غندخلها الفران، يعني غيطيب فيها هذا الخبز هذا اللي غطيتها بابي سولفيريزي او ورق المطبخ. وغنكرر العمليه بالنسبه لباقي الكرات ديال العجين. فهاد الصينيه اللي غادي نوضعوا فيها الباكيت هي اللي غيدخلوا فيها الفران. من الافضل اننا نخلي واحد المساحه ما يعني واحد المسافه ما بين باكيت وباكيت، لانهم باقيين غادي يخمروا وما بغيناهمش يلصقوا في بعضياتهم، فغادي نبعد بيناتهم في هذا الشكل هذا. من بعد ما بعدت ما بين الباكيت غنفلحهم بحال هاد الطريقه هذه بموس يكون حاد. من بعد غنقبط واحد البلاستيك الغذائي وغادي ندهنو بشويه ديال الزيت وغنغطي به هذا الخبز هذا. ومن بعد غنوضعو في الفران، الفران طبعا مطفي. ما غنحتاجش انا الفران، فغنحط فيه هذا الخبز هذا يخمر على خاطرو، لان نتوما عارفين دابا البرد بزاف، الا خليتوه هكذا فوق الرخامه ما غاديش يخمر بسرعه. فكيف ما كتشوفوا هنايا غندهن هذاك البلاستيك الغذائي بالزيت باش ما يلصقليش في العجينه ديال الخبز. وغندخل الصينيه للفران تخمر تقريبا واحد ساعه الى ساعه ونصف، المهم على حسب، حتى يبان لي خمرات وضعف الحجم ديالها. عاد نخرج من الفران باش نشعلوه. من بعد ما خمر الخبز اللي هو هذا خرجته من الفران، يعني تقريبا خمر 100%. غنشعل الفران على درجة حرارة 180 إلى 200 على حسب الفران ديالكم، يعني من الفوق من التحت. الا كان عندكم فران ديال الضو غنخليه حتى يسخن مزيان مزيان تقريبا واحد ربع ساعه الى 20 دقيقه. وغندخل هذا الخبز هذا يطيب. الا بان لكم تحمر بزاف من الفوق فكتغطيوه بورق المطبخ او ورق بابي الومنيوم حتى يطيب مزيان وعاد خرجوه. هذا هو الشكل ديالو من بعد ما تقريبا برد، ما بردش بزاف ولكن بقي دافي. فغنقطعو كيف ما كتشوفوا كيجي رطب ما كيجيش قاصح، وفي نفس الوقت كيجي لذيذ بزاف منسم بالزيتون طبعا، وايضا هذاك الحرور اللي استعملنا او السودانيه. يعني ممكن نقدموه في الفطور مع زيت الزيتون واتاي او القهوه كيجي رائع. بالنسبه للناس اللي كيعجبهم الخبز يكون مقرمش ممكن تحمروه في التوستر او في هذيك اللي يحمروا فيها الخبز. هذا هو الشكل ديالو كيجي رائع فعلا زوين بزاف وهذا هو الخبز ديالنا. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه. كنقول لكم شهية طيبة وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.